هاي باش نصلح الاكزرسيس تاع الاناليز. اي ركزوا الناس الكل يا جماعه، نحب بالحق كونسونتراسيون توتال. كونسونتراسيون توتال. باهي، هنا شنو قال لي؟ قال لي دون لا فيغور سي دسو، فيغور هذيا. باهي، gamma ولا الدراش اسم هذيا et la courbe représentative dans un repère orthonormé OIJ de la fonction g définie sur 0 plus l'infini par. Définie sur 0 plus l'infini par g de x égale x exponentielle moins x. واضح سهل ما فيها حتى شيء. سي بون ولا؟ دونك هذا الكورب تاع شكون؟ تاع جي. ما نقولوش بعضنا. هذا راهو الكورب تاع جي ماهوش تاع الاف. فهمت ولا؟ دونك نظم افكاري يا جماعه. لهنا قال لي باغ ليكتور جرافيك، قال ليش احسب بالكالكول لهنا؟ يا خويا قال لي باغ ليكتور جرافيك ديريكتومون. نجيش فهمت ولا مثلا نحسب الليميت بالاكسبرسيون هذه اكس اكسبونسيال موان اكس. نو، ما نجموش هكا ولا يا جماعه. من الجراف، قال لي من الجراف سي من الجراف. اوكي دونك بيتيتا بيتيتا هذايا بيان سور لا بروميير كيستيون. شو واش قال لي؟ قال لي ديتيرميني ليميت لورسكو اكس تون فيغ بلوس لانفيني دو جو دو اكس. سيتي قال كومبيان؟ كيما تشوفوا هنا والميشا تقرب فما سامبتوت هنا اللي هي ايكغيك قال زيرو، معناها الليميت lorsque x tend vers plus l'infini de g de x, راهي c'est égal à combien? C'est égal à 0. Voilà. باهي، تو فهمتوا لا؟ قال لي طلع لي g de 1. g de 1 égal à combien شباب العلات؟ g de 1 جرافيكمون ما نجمش نطلعها بالضبط. شفتوا كيفاش؟ هي باش تطلع بيان سور لو بوان هذايا، صحيح ولا؟ ابا دون سكان نعوضها ديريكتومون لهنا. ترى جي دو 1 قداش باش تجي؟ باش تجي 1 فوا اكسبونونسيال موان 1 اللي هي اكسبونونسيال موان 1. سهله العمليه ولا؟ الاكسبونونسيال موان 1 هي نفسها 1 سور او، نعرفوها الناس الكل. باهي، تو باش نقول لكم جي بريم دو 1 ايكال كومبيان؟ اي ما من الجرافيك فهمتني ولا؟ هذيك ما نجموش نطلعها يا ملاك، فهمت؟ ابا دون سكالا فهمتني ولا؟ نتعادوا ديريكتومون نستعملوا ليكسبرسيون تاعنا، فما حتى مشكل. دونك هنا جي بريم دو 1 ايكال 0، فهمتني لا؟ خاطر عندي طونجونت اوريزونتال. في الباك النوعين تاع الاكزرسيس باش تكون بالطريقه هذه، فهمتني ولا؟ جوست بور فو دوني معناها معناها فكره صغيره، فهمتني ولا؟ راهي هذوما كل واحده على 0.25. معناها شوف الواحد يبدا يلم في النوت، فهمتي لا؟ اللي يقول يس سيدي نتعادلوا البي تي بي باش نشوفوا رواحنا يا شباب العلا لوين نجموا نمشوا في الاكزرسيس تاع الاناليز. حياتي يا محمد. باهي انا هنا نقرا بالكدا ديما يا جماعه نركزوا في لينونسي. قرشنا كبيره اسم مليقل واضح، نضربوا النوت قد ما نحبوا مالا. سيدي نخدموا اللي نجموا نخدموه كل نخدموه، واضح ولا؟ 0.5 راهي هذيك تنجم فهمت ولا؟ بعديك تزيدني بوتيتر في السكور نتاعي، تخليني ندخل مثلا في شعبه اخرى، فهمتني ولا؟ مثير. دونك ديما نخمم بالطريقه هذه، فهمت ولا؟ سي بون احنا ما عادش نخمموا تو باش نشحوا الباك ولا ما ننجحوش، راه الناس كلنا ناجحين بحول الله. فهمت؟ نخموا يا اخي انهي الشعبه اللي باش نمشي لها بعد الباك، ها باش نخموا يلزمنا، فهمنا ولا؟ باه رانيا من فين داويني بلاش ما رانيا ولا؟ ها ان شاء الله ربي يسهل لكم الكل، ربي ينجحكم، فهمتني ولا؟ وربي يعطيكم بالوقت الصالح. باهي جي دو 1 قلت لي يا نور، فهمتني ولا؟ جي دو 1 ما فهمتش. باهي جي دو 1 ما نورمالمون باش نعمل بروجيكسيون كيما هكا ولا؟ هذه جي دو 1. اور جي دو 1 ما نجمش نطلعها بالضبط جرافيكمون. ابا دون سكالا جي في ابيل ا ليكسبرسيون دو جي دو اكس، فهمت؟ جي دو اكس هي قداش؟ جي دو اكس هي اكس اكسبونونسيال موان اكس، ما نعوض الاكس بال1 تعطيني 1 اكسبونونسيال موان 1 اللي هي اكسبونونسيال موان 1 تو سامبلومون. دابا bravo. باهي انا هنا قال لي جوستيفي كو بور تو x de 0 plus l'infini on a g de x inférieur strictement à 1. كيفاش يا شباب العلا؟ باهي يعطيك صحة، برافو يعطيكم الصحة. الجماعة ترش قالوا لي ان هنا فهمتي ولا؟ عندنا البوان هذايا اللي هو كي حسبناه احنا قداش نلقوه هذايا؟ نلقوه 1 sur e. ال 1 sur e هذايا سي ان ماكسيموم بالنسبة للجي sur 0 plus l'infini، هكا ولا؟ ماله نكتبها هنا، عندنا 1 sur e et le maximum. Donc, voilà, quel que soit x appartient à 0 plus l'infini. Donc, certainement, بما انه maximum معناه les g de x كلهم اصغر من 1 sur e. هكا ولا؟ وال 1 sur e مش اصغر من 1 دو le résultat. Ainsi, ainsi. ايش عندنا سيدي؟ عندنا g de x اش بها؟
ما يصيرش بالك حتى كي تكتب ماكسيموم هكا هو ما يصيرش ما يقلقش اوكي باه alors donc هنا g de x est supérieur ou égal inférieur strictement à 1 égal bah, très bien donc quel que soit x appartient à l'intervalle 0 plus l'infini نباع وروح امور واضحه فهمناش هاي سيدي دوزيامون بيتيتا عطاني فونكسيون جديده ريتو هذا يا جماعه نفس السيستم بريسك نتاع ليكزرسيت اللي يجوا في الباك يبدا لك بفونكسيون اسمها جي فهمتني ولا تخدم لها ليتود فارياسيون نتاعها ودابيتود معناها يسالك مثلا بار اكزومبل فهمتني ولا يعطيني بربي سيني دو جي دو اكس والبعديك باش يعطيك فونكسيون اسمها اف هاك الاف هذيك كي تعمل لها الديريفي نتاعها باش يجي اون فونكسيون دو جي سيغتانمون واضح ولا فهمنا دونك تو سامبلومون ركز وكاهو اي سيدي شوفوا دوزيامون اسمعوني ريداكسيون مهمه على الاخر واضح به ديما كي يعطوني ليميت شنو نعمل له اول حاجه يرحم والديك يا غياث قال لي خويا نعوض خويا اضعف الايمان هذايا دونك هنا زيرو بلس ولا ما ثم حتى مشكل اي سيدي كي نعوض شنو باش يعطينا اكسبونونسيال زيرو مال هذايا طون فيغ كومبيان اكسبونونسيال زيرو طون فيغ كومبيان يا جماعه يرحم والدين والديكم سيدي فيغ 1 اللوغ فهمتني ولا في زيرو بلس ça tend vers combien Le log fait 0 plus, ça tend bien sûr vers moins l'infini. Et le moins l'infini, c'est de 1 chartique, bien sûr, chartique moins l'infini. Mais, je dis le quoi Galek peut interpréter le résultat graphiquement. Et il dit n'importe quoi celui-là. C'est quoi l'interprétation, ya shabab al-ulat Donc, bien sûr, tout simplement, je vais donc, la droite d'équation اي بما انه الليميت لوغ x tend vers 0 plus égale infini اما اسمعوني اسمبتوت فيرتيكال وهوريزونتال والحكايات هذيك ما عادش حاب نسمع فهمنا دلال ما نحكوهاش اعطوني ليكواسيون شفتوا كي نكتب انا كيما هكا تكتبوا كيفي اكتبوا كيفي خذوا النوت نتاعكم وكاو ليش تعبوا في رواحكم وفيرتيكال وهوريزونتال والبعديك تنجموا تغلطوا اوليو باش تقول فيرتيكال تقول هوريزونتال يفسخ لك يتعدى راه فهمنا دونك عاوش نكتب نقول لا droite d'équation هنا نعطيه ليكواسيون x égale à 0 et asymptote c'est f دونك هذه يا شباب الاولى لانتربريتاسيون جيومتريك جاونا به برافو يعطيك الصحه يا دلال به يا سيدي نتعدوا من البي تي بي البي تي بي شنو قالنا شباب الاولى اعطيني قال لي ليميت en plus l'infini الله يبارك سيدي ها limite lorsque x tend vers plus l'infini de f de x c'est égal à limite lorsque x tend vers plus l'infini فهمت ال f de x هي شنو هو exponentielle moins x plus ln de x شنو هي اول ايتاب نعملها نو شفت اميمه كيفاش ولا اش قلت لك انا اميمه انا قلت لك اول حاجه نعملها نعوض الساعه فهمت تو انت كي تبدا تضرب وتقسم وندرا شنو شفت اش قالت لي تو اميمه قالت لي نضرب ونقسم وندرا شنو وكذا وكل شيء هاي سيدي قبل ما نضرب ونقسم تبقى نعوضوا هذه بلس لانفيني ولا زيدها موان لانفيني ليكسبونونسيال في الموان لانفيني هاوطون فيغ زيرو هذا هكا ولا الالان في البلس لانفيني يمشي بلس لانفيني فهمتني ولا اي مالا هذا قداش يساوي بلس لانفيني اما لا لوش باش نضرب ونقسم يا اميمه هنا شفت كيفاش ما معناها اوليو باش نخدم حاجه في 3 سكوند باش تراسين نخدم فيها في 5 مينوت كيف تضيعوا الوقت على رواحكم يا شباب العلا ردوا بالكم ركزوا امشوا بليزيتاب اللي علمتهم لكم فهمنا تربحوا النوت تربحوا الوقت وميم طون المورال نتاعك يبقى طالع بالكدا واضح فهمنا ولا باهي هنا تو سامبلومون طلب مني هو لا ليميت لوrsque x tend vers plus l'infini تاع f de x sur x الله يبارك باهي سيدي c'est la limite lorsque x tend vers plus l'infini هنا exponentielle moins x plus ln de x le taux sur x قال لي هذه يا سيدي فهمتني ولا من المستحسن انه كل واحد نحطها واحدة هاي سيدي هذه exponentielle moins x sur x plus ln de x sur x est-ce que c'est clair ben ln de x sur x هذا في plus l'infini نعرفوه ça tend vers combien vers 0 هكا ولا ben هذه exponentielle ben هذه plus l'infini زدها moins l'infini l'exponentielle في moins l'infini ça tend vers 0 وهذا tend vers plus l'infini علمتكم انا 0 sur l'infini ça tend vers combien bien sûr 0 هكا ولا اما هذا 0 plus 0 donc ça tend vers 0
اش معناها تو الليميت en plus l'infini de f de x égale à plus l'infini ou limite en plus l'infini par f de x sur x égale à 0. C'est quoi l'interprétation géométrique là? La C de f admet quoi? Une une branche parabolique de direction OI win au voisinage de plus l'infini. ودي قاعد كان صيد في النوت انا تو النوت ورا بعضه. Est-ce que c'est clair? Troisièmement petit a, اش قالنا؟ قالنا montrer que f est strictement croissant sur 0 plus l'infini. طب انا هنا فهمتني ولا؟ يقول لي باين انه الاف est strictement croissant sur 0 plus l'infini. دونك شنو لازمني نعمل؟ دونك شنو باش نقول مالا هنا؟ هاك المحفوظات هذيك عرفتوها؟ دونك اف اي ديريفابل سور 0 بلس لانفيني. هنا ما بينتهاش فهمتي لا ديريفابل علاش؟ خاطر ما طلبش مني السيد ما نعملش حاجه ما قاليش عليها هو. دونك كيلك سوا اكس ستريكتومون بوزيتيف دونك اف بريم دو اكس ايكال هاي شباب العلا شنو هو الديريفي نتاع لا اله الا الله محمد رسول الله نتاع اكسبونونسيال موان اكس تاع حيت يا محمد. Voilà. Donc, moins exponentielle, moins x. Bravo. Ben, je suis dérivé de ln de x, bien sûr, ou 1 sur x. Est-ce que c'est clair? Donc, هذه شباب العلا كاين واحد المقامات باش تعطيني moins x exponentielle moins x plus 1 le tout sur x. هكا ولا؟ اللي هي قداش هذه؟ اللي هي 1 moins شوفوا ترى واش باش نكتب هنا أنا. x exponentielle moins x sur x. شكون هي اللي كتبتها بالاحمر انا ذي؟ راه نرجع شوي. فوالا اللي هي ماله 1 موان جي دو اكس. يا ودي يلزمني نتحيل. سمعت واش قلت انا؟ يلزمني نتحيل. باهي تو هنا عندي الاكس هذه شبه الاكس هذه بوزيتيف. قلت لي ماله سينيا لو سينيا de f prime de x est celui de qui? De 1 moins g de x. مش هذا بيناه احنا بكري هكا ولا؟ اي بما انه جي دو اكس اصغر من الواحد مالا 1 موان جي دو اكس اكبر من الصفر هكا ولا؟ دونك راهي 1 موان جي دو اكس بيان سور ستريكتومون بوزيتيف. بما انه هذا ستريكتومون بوزيتيف والاكس ستريكتومون بوزيتيف دونك quel que soit x appartient à 0 plus l'infini. اش عندنا شباب العلا؟ عندنا f prime de x est strictement positif. alors logique على الاخر بيان سور غسان. اي بما انه هذا بوزيتيف مالا انسي فهمتني ولا؟ دونك f est strictement croissante. Elle est strictement croissante sur l'intervalle bien sûr 0 plus l'infini. Très bien. ب شباب العلا هون هنا بيناه strictement croissant. طلبش مني باش نصور تابلو دو فارياسيون. السؤال هذا ما طلبش مني. دون سكالا نحبس غادي هاني جاوبته على قد سؤال. بعدين في البيتي بي قال لي دريسي لو تابلو دو فارياسيون. فوالا دونك نصور التابلو دو فارياسيون تاعي سي تري سامبل يا جماعه. فوالا دونك هنا التابلو دو فارياسيون كيفاش باش تكون انت؟ دونك بيان سور كيما العاده عندي دوبل بار في زيرو خاطر الزيرو من ناحيه. دونك هذه قلنا راهي ستريكتومون بوزيتيف مي زيرو حتى لبلوس لانفيني. دونك هذه اف بريم دو اكس وهذه فهمتني ولا اف دو اكس. تمام واضحه العمليه؟ دونك انا هنا الليميت في زيرو بلوس قداش نلقاه؟ لقينا موان لانفيني. الليميت في البلوس لانفيني لقيناها بلوس لانفيني. سافا؟ ودي نضرب كان في النوت اللعب لا بربي نحب نسالكم سؤال. الى حد تو فهمتني ولا وصلنا لهنا تروازيامون بي تي بي يا معلم. تروازيامون بي تي بي راه مش لعبه راه. الى حد تروازيامون بي تي بي فماش حاجه فهمتني ولا صعيبه ساعه. هاي اسلام اولادي في الباك باش يجيكم كيما هكا راه. اولادي في الباك باش يجيكم حاجه كيما هكا. حطوا عقولكم في روسكم كيما يقولوا. راهو بالحق سي دو نامبورت كوا. اضربوا ضربتكم يا ولادي. ما تبقوش فهمتني ولا اسمع تتكاسلوا وتتراخوا اضربوا ضربتكم. راهو سي تري فاسيل. هنا فهمتي لا ما فهماش علاش باش نلوجوها فهمتني ولا؟ شوف
ما فماش علاش باش نشوفوا على وقتاش اف بريم دو اكس ايكال 0 خاطر كيما قلنا الان اكبر قطعا من جي دو اكس معناها 1 موان جي دو اكس سا نول با هذه عجبنتي مرامي بارك لك سي بون ولا دونك نضربوا ضربتنا ايوا très bien اي سيدي بي تي قالنا justifier que l'équation f de x égale à 0 يا ودي قال لي f de x égale à 0 ديريكتومون من غير ما نخمم شنو باش نخدموا هنا يا شباب الاولى دي تيورم دي فالور انترميديير فهمتني ولا نستعمل لك البيجيكسيون وكذا حكايه فارغه طول هكا ولا احنا الفونكسيون تاعنا ساعه نقرا السؤال الاخر montrer que l'équation f de x égale à 0 admet une unique نجي كيما هكا في ورقه الاكزامان نعمل unique solution الفا اي هذا سؤال اخر نجيش انا نخدم بهذوما لا ما نخدمش بهم هذوما ردوا بالكم ساعه قال لي مونطري انه ليكواسيون admet une unique solution ومن بعديك نبينها اونتر كذا كذا كيفاش باش نخدم فوالا هاي سيدي هنا عندي الاف نتاعي اي كونتينيو اي ستريكتومون شنو هو croissante elle est strictement croissante sur 0 plus l'infini هكا ولا يا شباب العلا donc elle réalise une bijection de 0 plus l'infini sur f de 0 plus l'infini اللي هو قداش موان l'infini plus l'infini اللي هو r بكله or نقول له هاك الار هذاك 0 plutôt 0 appartient à r donc l'équation f de x égale à 0 فهمتني ولا admet une unique solution alpha qui appartient à l'intervalle 0 plus l'infini يا معلم نضرب النوت نتاعي ونتعدى كملت البارتي الاولى اسكو سي كلير يا جماعه اسكو سي كلير امورنا في الجبن ولا اي سيدي البعديك اش قال لي اي كو الفا entre 0.5 et 0.6 باش نجي نعمل سيدي شنو باش نعمل يا شباب الاولاد باش نعمل اف دو 0.5 ايجال اف دو 0.6 ايجال فهمتني ولا دونك انا كي نقول اف يا جماعه ايوا دونك اف دو 0.5 معناها اكسبونونسيال موان 0.5 بلس ال ان دو 0.5 وهذه اكسبونونسيال موان 0.6 بلس ال ان دو 0.6 تمام دونك هذه قداش باش نلقاها باش نلقاها ا بو بري يعطيك الصحه يا غيث ا بو بري ايكال هذا موان 0.08 وهذه ا بو بري ايكال 0.03 دونك هذه يا شباب العلا نيجاتيف وهذه بوزيتيف باش نزيدوا كلمه صغيره من عندي فهمتني ولا اي اف اي كونتينيو sur l'intervalle si tu veux 0.5 0.6 علاش قلت انا كونتينيو sur 0.5 0.6 خاطر هي ديجا كونتينيو sur 0 plus l'infini دونك نجي هناش نقول له انسي هاك الالفا مسكين هذيك entre 0.5 et 0.6 فهمت بيان سور يا اسلام يلزم نخدمهم ماله باش تقول لي واحده بوزيتيف وواحده نيجاتيف ديريكت ما احنا نعملوا كي شوف كي يبدا الزيرو هذايا راديا ابارتيان لانترفال ايماج با سيغتينمون مالا فهمتي الكورب نتاعنا تتعدى من الزيرو تتعدى على الاكس دابسيس بلوتو اكسكوز موا فهمت راهو يا مالك شو اسمعني انا كي نقول كونتينيو ستريكتومون كرواسونت والزيرو ابارتيان ار هذه تيورام دي فالور انترميديير اما انا كي نقول كونتينيو ستريكتومون كرواسونت فهمتني ولا هذه كانها بيجيكسيون فهمت معناها كانها فونكسيون تاعي الرياليز بيجيكسيون ما فماش فرق راهو ما فماش تيوريم اسمها بيجيكسيون وتيوريم اسمها تيوريم دي فالور انترميديير سي لا ميم شوز اوكي ولا تفهمنا دونك جو بونس جاونا باهي الناس الكل فوالا هاي سيدي شوفوا اش قالنا هنا